السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة جايبه لكم وصفة جديدة. بطاطس بطريقة جميلة جدا هتعجبكم ان شاء الله. تنفع مقبلات. المقادير بتاعتها: انا عندي كاتشب او ممكن صلصة، عندي بطاطس مقطعة قطع صغيرة، عندي ليمون وتوم وزيت، عندي بقى البهارات: بابريكا، كزبرة ناشفة، فلفل اسود، قرفة، كمون، جنزبيل، ملح. عندي هنا في طاسة على النار هحط شوية زيت او ممكن زبدة. استنى شوية لما الزيت يسخن. بعد كده هضيف البطاطس المقطعة. الوصفة دي جميلة، جربوها ان شاء الله تعجبكم. عندي هنا هجيب المبشرة بتاعتي وهمسك الثوم وهفرمه كله، ممكن تدقيه في الهون او ممكن تفرميه بالمبشرة. هرجع هنا للطاسة على النار وافضل اقلب شوية البطاطس. اخدت لون ذهبي، اهم حاجة ما تتحرقش، يعني تاخد اللون دوت كده عشان يبقى ايه كويسة في التقديم. هبدأ انقلها كلها في طبق، عشان طبعا هحتاج الزيت ده احط فيه الثوم. عندي هنا الثوم المبشور هضيفه في الطاسة. بعد كده هقلب الثوم. كده اخد اللون الذهبي معايا. ارجع بقى اضيف البطاطس اللي انا كنت حمرتها في الزيت قبل كده وابدا اقلبهم مع بعض. هنا هضيف لها شويه ميه عشان الثوم ما يتحرقش مني، وبعدين اقلبها. دلوقتي بقى اضيف لها الكاتشب، او زي ما قلت لكم في الاول ممكن تحطوا صلصه، الاتنين واحد مفيش مشكله، او لو عندك صلصه طبخاها برضو ممكن تحطي. هنا ابدا بقى احط التوابل بتاعتي والبهارات واقلبها مع بعض. دلوقتي هضيف عليها الليمون، هي ليمونه واحده كفايه، هعصر عليها تديها نكهه حلوه. بعدين اقلبهم كده. خلاص الوصفه بتاعتي خلصت. هبدا احط عليها بقى شويه كزبره بقدونس مقطعين، بتديها نكهه جميله. خلاص كده اقلبها. دلوقتي خلاص بقى اقدمها في الطبق. وصفه لذيذه جدا وبتاكل بصراحه، هي زي البطاطس المخلله كده. انا خلاص حطيتها على الطبق اهي.
اظبطها بقى عشان تبقى شكلها حلو. ما هو لازم نفنن بقى شويه. حط جنبها بقى قطع الخبز كده، عيش الفينو او براحتك عيش بلدي، وبالهنا والشفا. كده خلاص عندي الطبق خلص. شايفين شكله جميل ازاي؟ يتاكل بقى، تحطي تعملي جنبيه سندوتشات، تعملي زي السلطه كده جنب الاكل. اطفالك هيحبوه جدا. ما تنسيش تجربي الوصفه وتكتبي لي في التعليقات. مع السلامه.